أصار إبليس إلى ما أصار إبليس ذليل شدت وجنا ويا إنسان فكار ويا أغيو حديث بيانك إن الله وملائكته يصلون على النبي يا غرس فما ترى إن الله وملائكته يصلون على الصف الأول ما يامن ولد ناغيو ثم صار خبرك يجعل الأخوات المعاد عصبة سراج شرح حاشيك لقولي صلى الله عليه وسلم سبحانك اللهم وبحمدك لا اله الا انت واتوب اليك. جزاكم